السلام عليكم الشيرات، كي صبحتوا، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نبداو بسم الله ونصلوا على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. نبدا معكم الشيرات القهوة تاع الصباح، وكنت دايرة هذاك الكحك اللي درته معكم، هي راني نستقهوى به الشيرات. كما قلت لكم الشيرات، انا ما كنتش هنا، كنت عند اختي. رحت لمستغانم، كانت عندي ال vaccin، هيا رحت باش نديرها. هذه هي الشيرات، هيا قلت ندير معكم. البارح ما حطيتش، اليوم ندير لكم الفيديو ان شاء الله. هيا قاعد نشرب القهوة وخرجكم معايا. شوفوا الشيرات البالكون، شوفوا الشجرة تاعي تاع القزميه تاع اللي مشى، هاي دايرت لي ما شاء الله، راه كاع صفر. تشوفوا même راه دايرة داك الحب صغير هكا وكاع. هيا وني شاريه تاني الثوم، علقت الثوم تما شوية بلا ما نقيته، من بعد ندخله في ال congélateur، ما نخليش هكا، انا نطحنه هيا وندخله في ال congélateur يقعد لي هكا. ولا ديري تاني تما كي تشري هكا الثوم. شوفوا هنا شريت النوكه دايرة حاله. كيما قلت شريت، تشريو الثوم هيا وتجيبوا الرملة، ديروا بيدو، تقطبوا الحبة تاع الثوم، تقلعوا لها هذيك الكعاله تاعها، هذيك التالية هذيك، تقطبوها الحبة وحدها، هيا ديروها في وسط الثوم، في وسط الرملة، وتزيدوا عليها الرملة من فوق وتخلوها يقعد لكم على العام. هذه الشيرات هنا كيما قلت لكم، كنت في مستغانم عند اختي، كانت عندي ال vaccin، هيا روح درتها، بت غير ليلة وجيت، ما قعدتش. غدوه من داك كي بكرت الشيرات، هي قلت انا رحت درت ال marché، مشيت شوية تاع الحوت. الشيرات هنايا انا عندي الحوت كي نشري هنا تاع صاحبتي، واحد كيلو تاعي وكيلو تاع صاحبتي. قالت لي خيا خدامه، قالت لي حنبوك شري لي معاك. هيا قلت والله غير نغسلها لها وكاع غسلته، درتها ولا تاعي في قابصه وتاعها في قابصه. والشيرات هنا هي l'astuce هذه تاع الحوت، انا ما نديرهاش في ال sachet ونقيسها هكا حاشاكم في la poubelle وكاع القطوطه بيخلوا والو، انا نعمرها في القرعة تاع بلاستيك هذه تاع سعيدة، هيا ونديرها في sachet ونقيسها باش ما زعما كتخرجي حاجة كسلع وكاع ما يقطعولكش ال sachet وكاع شتي دير لك الريحة والدبان وكاع. لا، ولينا نعمرو في القرعة كيما هكا، ما تامنوش ما يدير لكم لا دبان، ما يقطعو قطوطه ما والو. هيا وقعدت هنايا نقي في ال potager تاعي، درت له شوية تاع الجافيل والايزيس، نقيتها كاع كيما راكم تشوفوا خواتاتي. هيا وكنت ثاني كاينه معروضة عند جارتنا، حلت واحد الحانوت تاع location، عرضتني. هيا والله العظيم ما قالتليش بكري، ما عرفتش روحي كاع ندير. هيا قلت والله ندير لها شوية تاع البسبوسه وصاي، يتقهواو بها وصاي. هيا درت لهم شوية تاع بسبوسه، قعدت نوجد فيها. وهنايا شيرات خواتاتي كتشوفوا، من بعد نوريكم كي قعدت ندير في البسبوسه. وهنا شيرات خواتاتي الكوزينة خويتها كاع، كنت نغسلها كاع مادامني قاعدة قبل العيد ان شاء الله. هيا كنت نغسلها نقيها، درت ال micro-ondes تاعي نقيتها كاع، الماعن كاع غسلتهم، اللي درتها في la vaisselle درته، واللي كي تبقاو لي غير تاع الحديد نعاود هكا حكه خفيفة وصاي، راكم عارفين نقا هكا مليح. هيا قلت هاد الكوزينة تاعي كاع رغبيتها. شريت هاك تشوفوا واش راني لابسه، داك السروال وهذاك كنت دايرة بيجاما وتريكو هاك قصير. ايا عاودت قلعتها ودرت غير هاد البدعية هكا ميامي هكا بالفوقه باش ما تضحكوش عليا، كل حيه منزي. ايوا زعما كان ما بغيتش هكا باش ما نبانش من اللور وكاع، هي درت هاد الميامي هكا من الفوقه. قلبت هذاك الكوزينة نقيتها كاع، سيقتها، رغويتها وسيقتها. يا شيرات خياتي يقولوا لي راه عندكم النمل كيما انا ولا غير انايا؟ عييت ما ندير لها، عييت. شوفوا البريزه تاع الفريجيدير كيما قلعتها، نقيت فريجيدير قلعتها بغيت نسيق موراه كاع. يا بنيتي لقيت القابصه كي تضربي القابصه كيما هكا يخرج، تعرف وليت غير بال Flytox شادت. رحت حكمت ال compteur طفيته، هيا وحليتها كاع دوك les vis تاعها حليتها وقعدت نجبدها، درت لها كاع ال Flytox، عمرت ديك القابصه تاع البريزه هذيك عمرتها كاع. هيا وقعدت نجبد بال tournevis بال tournevis، هيا قلعت كلشي نقيتها كاع، عاودت بلاصيتها وبلعتها. دروك ما كاش وما نعرف، مانيش عارفه راهي درنا النمل بزاف، والله ما عرفت الدواء اللي نديرها له والو. والله لا عييت عييت كيما درت والو، ما باش يروح لي هذاك النمل. كل واحد شي يقول لي، درنا له كاع الدواء، شريت له واحد القرعة تاع الدواء تاني spécial غير تاع النمل يدير 60 mille 75 normalement. نقسم لكم بالله يا خواتاتي تقولي درت له الريحة، درت له البارفان، راح ديك الدقيقة ومن بعد يعاود زعما عاود رجع لي كاع كيما كان، والله كي شغل ما درت له والو. هيا نقيت كاع الكوزينة، نقيت هنايا الماعين تاع الفطور تاني نقيتهم وغسلتهم تاع الدراري وكاع كي فطروا وكاع. هيا هو تنجي ندير هاد البسبوسه باش نديها لها. لا غالبا انا كون قالت لي بكري زعما ندير حاجة تاع les salés ولا هكا نعاونها بحاجة مع جاره وحبيبتنا وكلشي. هيا قلت معليش، درت لها غير البسبوسه. هنايا درت كاس ونص تاع السكر في الشربات، ودرت 3 كيسان تاع الماء و tranche تاع الليم. هيا درتهم يغلو، كي تولي تغلي تحس بها هكا 5 دقائق ولا 10 دقائق وطفي عليها. خلطتها كاع، ذوبت هذاك السكر مليح. هيا درتها طيب كيما قلت لكم الشيرات. مع اللي كنت زعما قلت لكم رحت عند اختي درت ال vaccin، راهي ضرتني شوية، راهي متفخت لي ال vaccin. خواتاتي قولوا لي علاه درتها. كانت جابوا لي قطة siamois، كنت انا نربيها، هيا جابوها لي، جيت ندوش لها خبشتني. كي خبشتني كي عيطت اختي قالت لي لا، قالت لي لا ديري ال vaccin. هيا راني غندير، درت راني من الصيف هذا اللي فات درت واحد الربعه ولا، وهاد الخطرة وحده بقات لي وحده في سبتمبر. قلت لها غير قطع عليها كاع هاد ال vaccin بنيتي. هيا قالت لي لا، كيما بديتي لا غتكملي. هذه هي رحت درتها وجيت، زدنا رحنا للحمام. هي كيما قلت لكم الشيرات كنت باش على الماء وحش الحمام ندوش غير في الدار. هي حممت عندها، ديت بنت اختي واختي وكاع، هي هودنا الحمام حممنا. هيا وجينا كيما قلت لكم ما قعدتش، قعدت غير ليلة وجيت، غير ليلة وجيت. هيا هذه هي الشيرات. تشوفوا هنايا قعدت نخلط في البسبوسه، درت 3 حبات تاع بيض وكاس غير ربع تاع السكر وقرصه تاع الملح، وقعدت نخلط فيه غاية. بعدها ديري كاس غير ربع تاع حليب وكاس غير ربع تاع الزيت وزوج كيسان تاع السميد، زوج مغارف تاع noix coco، وزوج sachets تاع la vanille، وزوج مغارف فرينه. هذه هي، ضربيها كاع غاية مليح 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 بال batteur ولا بالضراب اليدوي هذيك fouet ولا، تخلطيها غاية الغاية. هيا وتجيبي السني تاعك تدهنيه بشوية تاع الزيت ولا تاع الدهان، وديري لها الفرينة هكا تنفضيه كاع مليح. هيا ودخليها ديريها هكا شوية، خليها تريح واحد شوية هكا. هيا من بعدها دخليها للكوشه، دخليها على 180 ولا هكا، تخليها طيب. ودرت حكا قشور الليم، عشان الليم يعطيها ال goût شباب، الحموضيه هذيك تولي ريحه هكا شابه. هاكي هذه هي الشيرات. والله غير قلعت حشمتي انا، كنت كون قالت لي زعما اما درت لها حاجة مسقمه مسمن، درت les salés les cornets ولا درت لها كوكا ولا حاجة، mais ما قالتليش بكري الله غالب. المهم دار زعما جابت واحد الصوالح شابين، دارت زعما صوالح شابين. شا ولا ما صورتش الشيرات، حشمت خفت لما هكا الناس ما يبقوش هذيك اللي كانت عارضتهم وكاع. ايا والله ما بغيتش نصور الله غالب. بصح كاينه زعما هكا كي نبغي نروح نكري عليها ولا نوري لكم. عندها زعما دارت قش شباب ما شاء الله. هذه هي الشيرات خواتاتي. كاع واحد يدير حاجة خدمة هكا في يده ولا يدير يعني بصحتها زعما، والله خيمة قعاد خيمة تبقاي تصنتي لقوايمك. حنا حبوك غير الزعاف، تبداي تلاخري، تبداي تخمي هاش ندير فطور هاش ندير عشاء، هم الدنيا هذا بزاف. لا حبوكم والله. واحد يدير حاجة هكا يلهى عليها خير، والله العظيم. ديري حاجة تلهي عليها، راكي قاعدة تقضي صوالحك، تقضي صوالحك حاجة، ولا ديري فيه كاش خدامه هكا، ولا راكي لاهية عليها. لا بغ زعما تخدمي في الدار ولا تخدمي برا، معليش. هذه هي الشيرات. ما تنساونيش ب j'aime خواتاتي، بارطاجيو الفيديو، كثروا les j'aime الشيرات، وهاد ال commentaire هكذا شباب، ديروا les j'aime. ال j'aime هو اللي طلع لنا الصفحة الشيرات خواتاتي. هيا وكما قلت لكم الشيرات، نتمنى ان شاء الله تجربوها. هنا بعد ما خرجتها وطابت درت لها شوية تاع noix coco، سقيتها وكاع. هيا ودرت لها شوية تاع noix coco، جات خفيفة ما شاء الله، نستقهواو بها العشية وخلاص. هذه هي كل خطره كيفاه. هذه هي خواتاتي، خليكم بخير وعلى خير، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله يا رب العالمين. تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله.